بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا إنهم يروا بعيدا ونراه قريبا يوم تقص الساق وتكون الجبال كالقرن ولا يسأل حميما وبشرهم يوم المجرم يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها نزاعة للشوى تدع من أدبر وجمع فعلا إن الإنسان خلق إذا مسه الشر زرع وإذا مسه الخير منوع إلا المصلين الذين هم على صلاتهم والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم على ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم ملكت أيمانهم فهم غير ملومين وإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين أماناتهم وعدهم والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون فما للذين كفروا قبلة مهطعين عن اليمين وعن الشمال أيتما امرئ منهم أن يدخل الجنة كلا إنا خلقناهم مما يعلمون ولا أقسم بالمشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى